نحن يعني اشتمينا رائحة بعض الإعلام السالب حقيقة. يعني ظهرت كشوفات لموتى، كشوفات لموتى، عشان تجي منظمة الصحة العالمية أمس تطلع بيان وتقول إنه في كسلة بحمى الشيكونغونيا ما في متوفي بالحمى دي. نحن نأكد حتى الآن، حتى هذه الجلسة، ما في زول يتوفى بالحمى. أعلنت إدارة.